الحامض الفوليك مهم بزاف. علاش؟ حيت يدخل في التكوين ديال العمود الفقري وديال الجهاز العصبي ديال الجنين. وهذا الحامض الفوليكي خص يتخذ قبل من البدايه ديال الحمل، ماشي نعرف بان راه حامله عاد نبدا ناخذه. علاش؟ حيت التكوين ديال هذا العمود الفقري وديال الجهاز العصبي تيتكون بين 17 ونهار 17 ونهار 26 ديال الحمل، يعني بعد المرات قبل ما تعرف المراه بان راها حامله. ومثلا في فرنسا 60% ديال العيالات الحامله ما تاخذوش في الوقت المناسب، تاخذوه معطلين. دونك هذا الحامض الفوليكي ضروري يتخذ قبل من الحمل. يعني انا تنعطيه للسيدات اللي تيجيو عندي غير فين تنزولوا ولا فين تقول لي بغيت تقطع الكينه باش تحمل، ديك الساعه تنعطيها الحامض الفوليكي. ولا دوز شي حاجه مهمه، جميع لي زيتود اللي داروا على الانترناسيونال توت لي سوسيتي سافون، داكشي اللي تينصحوا به الجمعيات والسلطات المغربيه والعالميه، تيقول لك بان انت خصك بين 400 حتى 800 ميكروغرام. دونك لا دوز هي على الاقل 400 ميكروغرام في النهار، وماشي 200 ميكروغرام. لا بليبار دي كومبليمون اليمونتير اللي تيتباعوا في لي بارون خص 400 ميكروغرام في النهار، ابتداء من البدايه ديال الحمل، ولا احسن قبل من البدايه ديال الحمل فين السيده تقول بان بغات تكون حامله. وهذا الحامض الفوليكي تيدخل في التكوين ديال الخلايا ديال الجنين. دونك انا تنصح العيال باش ياخذوا طول الحمل ديالها وتقع في اثناء الرضاعه. دونك هذا هو المهم، بان تاخذ 400 ميكروغرام دو لا كونسيبسيون à l'accouchement. علاش هاد 400 حتى 800 ميكروغرام؟ حيت جوستومون هاد الحامض الفوليكي تينقص من التشوهات ديال الجهاز العصبي، نوتامون لو سبينا بيفيدا. سبينا بيفيدا هي ان فيت السلسل ما تيتشدش مزيان، الوغ ما تيتشدش مزيان وتيبقى واحد الثقبه في التحت اللي تخرج منها العصب لي نير، ولا بعد المرات كاع الراس ما تيتكونش. يعني كاين لا بوات كرانيان، كاين الوجه وكل شيء كاين، ولكن الدماغ ما تكونش. دونك هذا الشيء مؤسف، ولكن تتلقاه حتى من بعد الولاده حتى تولد واحد البيبي مشوه. وهذا الحمل وهذا التشوه تيوقعوا حتى وحده في الألف، راه بزاف. وحده في الألف، عندك 600,000 ولاده في العام في المغرب تنظن. دونك راه بزاف، وحده في الألف. دونك خص نقصوا من هاد التشوهات. وشفنا بان هاد الحامض الفوليكي الا تعطى في البدايه قبل من البدايه ديال الحمل، حيت قلت لك تيكون هادشي بين 17 و 26 ديال نهار ديال الحمل، قلت لك تتنقص اكثر من 50% من التشوهات.